اسمي سمر عرمين أشهب، عمري 30 سنة. بدرس بالجامعة العبرية سنة تانية دكتوراه، تخصص الكيمياء الحيوية. أنا متزوجة وعندي بنت عمرها 3 سنين. البحث اللي بشتغل عليه هو عن أمراض الشيخوخة اللي هم ألزهايمر، ALS وهانكتون. عم نحاول نعرف شو المسببات اللي بتؤدي لترسب البروتينات بالنيرونز أو بالخلية العصبية، وبهاي الطريقة نحاول نشوف إيش بيمنع هاي الترسبات. إحنا عددنا 3 طلاب دكتوراه وفي طالبين ماجستير، كل حدا ماسك بحث مختلف عن الثاني. في روح الفريق. إحنا عائلة مكونة من 5 أفراد. إحنا من القدس. أبوي حصل على اللقب الأول بتخصص لغة إنجليزية، واللقب الثالث بزنس ادمنستريشن. أمي عاملة اجتماعية. أخوي الأكبر مني هو موسيقي. أخوي الأصغر مني كمان نوع من إنه موسيقي نوعاً ما. أنا اللي طلعت هيك شاذة عن القاعدة. مدرستي هي مدرسة خاصة، درست فيها لحد التوجيهي. توجيهي كان مش بقروت. كنت مش عارفة زي أي طالب بخلص عنا توجيهي ما بيعرف وين يروح، ما في توجيه. سمعت إنه في بكلية هندسة في سنة تحضيرية للطلاب العرب اللي بتعلم كمان لغة عبرية وبتعطيكي كمان كورسات أو دورات بالبسيكومتري. فقلت بسجل. كان طبعا التحدي الأول اللي هو اللغة العبرية، لأنه دخلت على الجامعة ما بعرف الأحرف الأبجدية العبرية. قدمت وجبت علامة منيحة اللي أهلتني إني أدخل تخصص بكلية هندسة البيوتكنولوجي. حبيت الأجواء بكلية هندسة. صرت أسأل عن المواضيع. أنا بتذكر أول سمستر بالتخصص كان دائما معي قاموس، أي كلمة ما أعرفها من المحاضر دغري أبحث عنها. كوني مرشدة كمان بوحدة تكافؤ الفرص، فبقابل طلاب عرب كتير. دايما بقولهم ما تستسلموا، الإشي صعب مش سهل، مش لغتكم الأم، أكيد صعب. لهيك منلاقي كمان المعدل أول سنة هو أقل معدل من بين ال3 سنين أو ال4 سنين اللي هم تعون اللقب الأول. المستوى عالي، بس ما تخافوا. احنا عنا قدرات احنا ما بنعرفها بمدارسنا. للأسف ما منعلم الطالب كيف يعتمد على حاله، دايما في اشي تلقين. فطبعا بيواجهوا صعوبات كبيرة، بيكونوا نوعا ما بحالة من الضياع. الطالب العربي شوي بيكون خجول أكتر إنه يسأل بالمحاضرة، إنه يرفع إيده، إنه يقول أنا مش فاهم. وفي طلاب ما بيكملوا أول سنة، بيأسوا، بيكتئبوا. بلشوا من تاني سنة، ثالث سنة يتعودوا على الجو، يتعودوا على التعليم. هي نفسه نمط الجامعة بيغير من الإنسان كتير، بيعطي ثقة بالنفس أكبر. حصلت على اللقب الأول بكلية هندسة تخصص بايوتكنولوجي. بعديها عملت ماستر بالجامعة العبرية تخصص أحياء دقيقة. بس كملت، حسيت إنه لا، بدي أكمل كمان، بدي أخلص ماجستير وبدي أعمل دكتوراه. أنا كنت أول حدا فعلا بدخل على جامعة إسرائيلية. أكيد كان عندي مخاوف إنه هل راح يتقبلوني كمان، هل راح أعيش حياة اللي هي أو حياة جامعية حلوة سليمة، ما راح يكون في عنصرية، بوجود أهل جدا داعمين لأي قرار كنت باخده. فحسيت الإشي صار أسهل. كان قرار مش سهل ينقبل. يمكن وضع السياسي مش هالقد مستقر ومش هالقد سهل، ففي دايما خوف إنه دخلتي على جامعة إسرائيلية، هل راح تنسي عروبيتك أو شو راح يصير ما بعد؟ فبس لا، يعني أنا أثبتت إنه لا، بالعكس، إحنا لازم ننفتح على المجتمع الآخر العايش معنا، لأنه بالتالي هو موجود وإحنا موجودين. عشان يصير عن جد
التعايش إذا بدك. عشان عن جد كل واحد يتقبل الثاني لازم نتحاور، لازم نقعد، لازم ندرس سوا، لازم نتعرف على بعض. يعني أنا بتذكر أول سنة إلي بكلية هندسة، طلاب اليهودي اللي معي يسألوني يقولوا لي لا أنت مش عربية أو بتبيني مش عربية. هذه الجملة كتير أنا بمقتها صراحة. لا أنا عربية وأنا بمثل فئة كبيرة بالمجتمع العربي. يقولوا لي مثلا إنه عندكم صالون بالبيت، كنبيات، كانوا شوي ينصدموا. أنا أشوف الصدمة بعيونهم الحقيقية إنه لا أنتوا زينا، يعني أنتوا عايشين ويمكن بعض الأحيان بمستوى أحسن. فعم بعطيك أمثلة بسيطة مضحكة يمكن بس بتوجع. كنت حابة، واحدة من أهدافي إنه أثبت إنه طالبة عربية قادرة إنها تدرس بجامعة إسرائيلية بلغة مش لغتها وتتفوق وتجيب حتى علامات أعلى. أنا بس خلصت ماجستير، تزوجت وأنجبت بنتي سلمى. فمن وقتها حسيت إنه لا، لازم أخذ بريك شوي من التعليم، أخذ لي وقت كمان أكتشف المختبرات الثانية وإيش أنا فعلا حابة إني أكمل. أخذت فترة 2 تقريبا بس شغل، لشوفت كمان إنه بنتي كبرت. اشتغلت بعدة مختبرات، والمختبر الأخير نفسه السوبرفايزر حكيت معه قلت له أنا معنية إنه أكمل دكتوراه، وين بتنصحني أروح؟ إحنا المختبر تاعنا تابع للدكتور دانا رايخمان. اشتغلت عند دانا أول سنة كباحثة مساعدة، وبعد سنة قررت إني أكمل عندها. لقيت كل المقومات الأساسية اللي أنا ببحث عنها. أكتر حدا يعني دفعني إنه فعلاً أروح وأقدم للدكتوراه هو عامر زوجي. يعني أنا كنت مترددة وهو لا، أنا اللي كنت خايفة وهو لا، أنا اللي كنت مش عارفة إذا رح أكون قده لهذا القرار وهو لا. كان عندي قرار بس كنت خايفة. هلأ بما إني مشيت صرت بالسنة الثانية إلي بالدكتوراه، فعم بحس إنه صرت أعرف أنظم وقتي كتير أحسن. صرت أعرف ألاقي وقت كمان لبيتي وكمان لزوجي وكمان لبنتي ووقت كمان لتعليمي. الدكتوراه بدها تفرغ كبير، ساعات من 8 ساعات لأحياناً 12 ساعة 14 ساعة أنت بتقضيها بس بالمختبر على بحث معين. يعني أنا دايما بحكي لطلاب بدهم يكملوا دكتوراه، هاي مدتها من 5 سنين ل6 سنين إذا مش أكتر. بالمختبر رح تعيش أكتر من ما رح تعيش برا المختبر. لازم يكون قرارك صائب. فأول واحدة من الأشياء اللي تعلمتها وأنا عم بشتغل إني أختار السوبرفايزر الصح، المشرف على رسالتي، وكمان الطاقم. باللقب الثالث كتير مهم كمان إنك دايما تكون up to date، دايما تعرف شو في أبحاث برا عم بتصير على نفس الموضوع اللي أنت عم تشتغل فيه. كتير مهم إنك دايما تقرأ، دايما تشارك بمؤتمرات، تعرض رسالتك. أنت ما بنفع تكون اتكالي بهاي المرحلة، الأفكار لازم تكون منك. التقدم بحثك هو بإيدك مش بإيد أي حدا تاني. لازم يكون عندك فضول كبير كمان لأنك تعرف وتكتشف وتتحمس من أي نتيجة بتحصل عليها. فبرأيي اللقب الأول غير كافي، إنه استمري واعملي لقب تاني وثالث وكملي برا البلد كمان بوستوك. روحي للتخصص اللي بتحبيه، اللي ملاقي حالك فيه. مش مهم مجتمعك، مش مهم أي إشي تاني. خلي طموحك دايما قبال عيونك، خلي حلمك دايما موجود قبالك. طموحي بالآخر إنه أفتح مختبر أبحاث خاص فيي، أكون أول عربية بالبلاد عندها مختبر بحث خاص فيها. بطل الدكتوراه أو مساري العلمي مش إشي شخصي، ما في شخصنة.
لأنه بالتالي أنا عندي عيلة وعندي مسؤولية، فكل ما تطورت أنا بطورها معي. أنا فعلا محظوظة أني عندي زوج داعمني جدا وشايف حاله فيي كمان، شايف إنه مستقبلنا ونجاحنا من نجاح بعض. بالنهاية الفائدة بتعم على أولادنا.